السلام عليكم بنات، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا على خير وبخير. انا جيتكم في الفصل الرابع فيديو جديد ان شاء الله يعجبكم ويخدر لكم العوينات ديالكم ان شاء الله يا ربي. هنايا مشيت للعروبيه، كاينه الطبيعه الحمد لله والربيع والخضوره وداكشي مزيوان. هنايا كاين الحواله كيرعاو كما كتشوفوا في الربيع. هنايا كاينه هنا في البلاد ديالنا، شوف السكان كيفاش عاملين والطبيعة الحمد لله داكشي غزال. هنايا قلت عجبني الحال صراحة الله، وقلت علاش لا ما نصورش معكم نتوما تشوفوا وتخضروا عويناتكم ان شاء الله ويعجبكم الحال. ودابا هنايا غادي نخليكم تشوفوا الطبيعة الخلابة شحال غزالة.
صافي صافي صافي.
صافي وقفي تما. هي وحدة. لا سرافينا باش نعرضو هادوك ما يخليوش يمشي. اجي هاف. شوفنا فين جالسين. جالسين تما هما، حنا جالسين من هنايا. فهمتي؟ هما جالسين تما، حنا جالسين من هنا. هند هما تيحضروش هادو. ثانية وش ثانية
غدا غادي الحوليات. مم؟ المدرسة غدا عندي. اجي عندي اجي. نمشي للدار. مم؟ للدار. تعرف تمشي؟ منعرفش نمشي. تعرفتي؟ نمشي للدار. ها؟ نمشي عندكم. ها؟ عرفتي كيف سنمشي؟ ما عرفتيش؟ وصافي وقف حدايا تنمشيو. انتينا عندك تلفزيون. انتينا عندك زوج تليفونات. ايوا.
مم؟ مم. تحتي تخافش تعال كي نولي قصك ديك الشوكة جاي.